أستاذ سمر، هل فن الدبلاج يحتاج إلى صوت معين، مثلا كتعليق صوتي، صوت مميز رخيم أو كذا، أم أنه أي شخص لديه موهبة ويقوم بالتدريب على أداء أصوات معينة ويتقن اللغة العربية يمكنه أن يقوم بالدبلاج؟ هلا التعليق الصوتي بيختلف تماما عن الدوبلاج، يعني بس ممكن يعني طبعا المعلق الصوتي يكون مدبلج إذا عنده الموهبة. بالأساس مثل ما قلت اللغة العربية هي قولا واحدا، يعني لما نحن عم نقدم اللغة العربية بدها تكون اللغة العربية تكون كتير متمكن منها. ما يحس الطفل لغة تانية وكأنه عم صحيح. يستمع لغة غريبة عنه، يحسها شوي قريبة له ويفهمها ويستوعبها وتعلق بقلبه وبعقله. يعني مثل كأنه عم يحكي بالعامي تماما، كأنه ما بيختلف، بس هي باللغة العربية مشان يقدر يتقبلها. أه تيجي بعدين موهبة التمثيل والأداء، إنه أنت كممثل أو كمؤدي كيف تقدر تتحكم بصوتك، كيف تقدر تعطي طبقات صوت مختلفة تناسب الشخصية يلي أنت عم تأديها. وهذا صحيح. الموضوع مو سهل، يعني بده موهبة، بده لعب خبرة معي. بالأصوات، بده تدريب، بده حرفية يعني. وبعدين بتيجي بقى المرحلة الأصعب، هي لما بداية الشغل إنك أنت تقدر تشتغل بهاي المهنة. مو سهل كمان لأنه فيها كتير صعوبات. أنت عندك عدة شغلات لازم تميز بيناتها بنفس الوقت. تكون عم تسمع صوت المشرف، عم تسمع الأجنبي اللي أنت عم تدبلجه، بنفس الوقت عم تراقب الشاشة، عم تراقب الليبسينج كيف بدك تمشي مع الليبسينج صح، وعم نفس الوقت صحيح. عم تقرا النص اللي موجود قدامك اللي هو مشكل باللغة العربية وتنتبه نعم. للمايك. يعني في صعوبة، بس اللي بيحب هاي المهنة ما بيحسها. يعني بعد صحيح. فترة بحس لا، كلها هي خلص صارت اعتيادية، ما عاد يحس فيها، صاروا كلهم جزء واحد. صحيح. واللغة العربية كمان أيضا بده يكون متمكن من اللغة طبعا العربية. أنا طبعا. أنا عندي صديق كان جار إلي، آه، أولاده لما يلعبوا مع بعض بيحكوا باللغة الفصحى، باللغة العربية الفصحى. لما تمام. سألناهم ليش، قالوا كثر ما بيحضروا يعني مسلسل أفلام كرتون مدبلجة، ايه فصاروا يحكوا لما يلعبوا مع بعض بيحكوا باللغة العربية الفصحى، ما بيحكوا بالعامية. فشيء غريب يعني فعلا شايف هاي الشغلات كتير حلوة وكتير بتعطي يعني بتعطينا نحن نعم. عن جد دفع انه فعلا نحن عملنا شيء مهم الحمد لله. يعني وهذا الشيء كتير مهم، يعني اللغة العربية كتير أساسية، والطفل أحيانا بيلاقي صعوبة فيها، ما سهلة بالنسبة له. فكانت عن جد الجيل اللي طلع جيل سبيستون إذا بدنا نقول نعم. آه، صحيح. كانت بالنسبة له اللغة العربية لغة سلسة كتير وتعلموها. عرفت؟ نعم. صحيح. صحيح. إيه طيب الحمد لله. أستاذ سمر، السؤال الثاني: ما هو أكبر تحدي يواجه الدراما السورية؟ خلينا ننتقل شوي عن الدراما السورية. أكبر تحدي بيواجهها الآن يعني مثلا. هلا أنا عندي مشكلة بس إنه الصوت شوي ضعيف، الصوت من عندي فأنا شوي ضعيف. يعني اللي عم طيب بسمعك أوكي. إيه يعني من عندي يمكن المشكلة. فبس ارجع طيب عيد لي أوكي. السؤال. أنا بقول أكبر تحدي بيواجه الدراما السورية يعني الآن. إيه شو هي المشاكل اللي بتواجه الدراما السورية الآن؟ والله هلا كثير مشاكل عم تواجه الدراما السورية. ما فينا نقول أول شغلة إنه كثير فنانين صاروا برات البلد، هي أول نقطة. نعم. نعم. آه، ثاني والسياسة. شيء في معاناة للدراما اللي هي إنه موضوع الثورة اللي صار هلا، فهن ما يعني هذا صعب صار يحكوا فيه، وصعب ينحكى بهاي المواضيع ويكون في إذا قلنا صدق وشفافية يعني بتقديم صحيح. الأعمال. فصار
تتقدم أعمال يعني شوي شي مثل الفانتازيا، شي مثل شي ما له علاقة بالواقع تبعنا. صحيح. يعني صار كتير في مشاكل هلا بالدراما السورية. لسه بس ما للأسف. زال في أعمال والله مهمة عم تتقدم يعني، مشكورين بجهودهم يعني ضمن هي الظروف. نعم، الآن في مسلسل أيضا قيد مجهول، أنا الحقيقة ما شاهدته، يقولوا أنه عمل ناجح. عبد المنعم عميري وباسل الخياط. أنا ايه آسف، يمكن الصوت ضعيف. ايه والله طيب بس عم بضطر اقرب لحتى اسمع. أنا آسف، أنا راح لا أعلي ولا صوتي. يهمك. العفو. شوي أنا مأثر علي، أنا كنت مريض والكل سلامتك والله، بيعرف. الحمد لله على الله سلامتك كمان يا مصطفى الله والله. يسلمكم. ألف تعبت الحمد لله على والله. السلامة يعني. الله يسلمك، 12 يعني يوم يعني نظام كورونا. الكورونا شغلة الحمد لله يا رب. الحمد لله، والله 3 أيام في المشفى متعبين جدا، معك وفي حق والله، والله في كتير البيت صعبة. لا زال في آثار بسيطة، ولكن الحمد لله أنا طبعا. تجاوزت بالعودة أستاذة سمر للدراما السورية يعني حاليا. في النشطة السورية رحاب علاوي من دير الزور، والتي اعتقلها النظام أو استخبارات الأسد مطلع العام 2013. عذبت حتى الموت. رأينا صورتها في الدراما السورية التابعة لنظام الأسد، وتحديدا بمسلسل مقابلة مع آدم، على أنها ضحية مجهولة وقاتلها مجهول. ألهذه الدرجة يستخفون بعقول المشاهد، أم هو تحدي لإرادة المجتمع الدولي؟ يعني شيء غريب. والله ايه، هو تحدي فعلا، تحدي. آه... ثانية واحدة. آه، مشاهدينا، آه، اليوم في كثير أخطاء تقنية نحن آسفين. أيضا الأستاذ سامر يبدو عندها شيء مشكلة تقنية أيضا الآن. ما بعرف كيف صوتي واضح. كانت تعاني شوي الأستاذ سامر من الصوت. كيف الصوت؟ اكتبوا لنا إذا كان الصوت واضح عندكم، يا ريت والله تكتبوا لا لنا انت هذا الصوت. صوتك واضح. انا شو صار، اجاني مكالمة. نعم. فبتعرف لما بيجي مكالمة ومعك مكالمة وبصير الصوت بيبعد، وما حبيت ارجع اطلع وفوت مم. يصير مشكلة، عرفت كيف؟ مشان هيك. نعم صح، ولا يهمك أستاذ هيك سامر. فرح جاوبك هلا يعني. شو بدك تقول عن هيك نظام؟ شو بدك تقول عن أنا هيك؟ أنا اللي بستغرب عم إنه هو بيستهزئ يستخف بمشاعرنا بعقول الناس. باحاسيسنا وين هاي الناس؟ وين عقول هاي الناس؟ بالمجتمع الدولي يلي كله بالنهاية ما وقف جنبنا. كل شيء صار جرائم وكل شيء صار بالشعب السوري. ضلوا ينددوا ويعترضوا ويحكوا بس هيك، وبعدين شو صار؟ ما تغير شيء. صحيح. فأكيد هو رح يكون يتمادى. يعني كيف بدي أقول، رح يصير أوقح وأوقح وأوقح. صحيح، يتمادى، وما صحيح. يهمه لا مشاعر العالم ولا شيء. نعم صحيح، للأسف.